أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في برنامجكم بلاد العرب الأوطاني على قناتكم غموض وحقائق. في هذه الحلقة الثالثة، نتحدث عن دولة عربية وهي قطر. قبل ذلك المرجو الاشتراك في قناة غموض وحقائق ليصلك كل جديد. قطر هي دولة عربية تقع في شرق شبه الجزيرة العربية في جنوب غرب آسيا، مطلة على الخليج العربي، وعاصمتها هي الدوحة. لها حدود برية مشتركة من الجنوب مع المملكة العربية السعودية، وبحرية مع دولة الإمارات العربية المتحدة ومملكة البحرين. في أعقاب الحكم العثماني أصبحت قطر محمية بريطانية في أوائل القرن العشرين حتى حصولها على الاستقلال في عام 1971. وقد حكمت قطر أسرة آل ثاني منذ منتصف القرن التاسع عشر بعد فترة قصيرة من قدومها من محافظة أشقير في نجد. نظام الحكم في قطر إمارة وراثية دستورية، وحاكم الدولة هو الأمير تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني، حيث وافق الشعب على الدستور بأغلبية ساحقة في استفتاء دستوري بنسبة 98% تقريبا لصالح المشروع. وكان مجموع السكان في قطر في عام 2013 1.8 مليون نسمة، ويبلغ عدد المواطنين القطريين الأصليين 300 ألف، والأجانب 1.5 مليون. وتعد قطر هي المجتمع الأكثر محافظة بعد المملكة العربية السعودية في دول مجلس التعاون الخليجي. العصور القديمة. يعود تاريخ الاستيطان البشري في شبه الجزيرة القطرية إلى 10,000 سنة مضت. تم اكتشاف المستوطنات والأدوات التي تعود إلى العصر الحجري في شبه الجزيرة في القرن الخامس قبل الميلاد. أشار المؤرخ اليوناني هيرودوس إلى قطر، كما أن العالم الجغرافيا بطليموس ضمن خريطته تحت عنوان خريطة العالم العربي بما أسماه قطارة، وهي ما يعتقد أنها إشارة إلى بلدة الزبارة القطرية التي اكتسبت شهرتها كأحد أهم الموانئ التجارية في منطقة الخليج العربي في ذلك الوقت. تم اكتشاف القطع الأثرية في بلاد ما بين النهرين التي نشأت في فترة العبيد ما بين 6500 و 3800 قبل الميلاد في المستوطنات الساحلية المهجورة. وتعد الدعسة، وهي مستوطنة تقع على الساحل الغربي لقطر، أهم موقع للعبيد في البلاد، ويعتقد أنها استوعبت مخيما موسميا صغيرا. في فترة الفتن المتلاحقة من العصر العباسي، كانت قطر بين بلدان الساحل العربي على الخليج العربي التي ترعرع فيها الزنوج وراجت دعوتهم ثم القرامطة حتى تلاشى أمرهم في القرن السابع للهجرة. كما حدث تطور كبير في صناعة اللؤلؤ في شبه الجزيرة العربية خلال العصر العباسي، حيث رست السفن التي تبحر من البصرة إلى الهند والصين في موانئ قطر خلال هذه الفترة. والخزف الصيني والنقود والقطع الأثرية في غرب إفريقيا من تايلاند تم اكتشافها في قطر. الاستقلال وبعده من سنة 1971 إلى الوقت الحالي. دخلت دولة قطر في هدنة بحرية عامة مع المملكة المتحدة في عام 1968، حيث أبرمت معاهدة عامة بين الاثنين في 3 نوفمبر 1916، حيث كانت هذه المعاهدة العامة تعهد بالسياسة الخارجية والدفاع إلى المملكة المتحدة، ولكنها سمحت بالاستقلال الداخلي في 3 سبتمبر 1971. وفي يونيو 2013 أصبح تميم بن حمد آل ثاني أميرا على دولة قطر بعد أن سلمه والده السلطة في خطاب تلفزيوني، حيث أعطي تميم الأولوية لتحسين الرفاه المحلي للمواطنين، والذي يتضمن إنشاء أنظمة الرعاية الصحية والتعليم المتقدمة وتوسيع البنية التحتية للبلاد استعدادا للاستضافة لكأس العالم 2022. سياسة قطر. قطر هي إما ملكية دستورية أو ملكية مطلقة، تحكمها عائلة آل ثاني حاكمة دولة قطر منذ تأسيس السلالة في عام 1825. وفي عام 2003
اعتمدت قطر دستورا ينص على الانتخاب المباشر ل30 عضوا من أعضاء المجلس التشريعي، والبالغ عددهم 45 عضوا، حيث أقر الدستور بأغلبية ساحقة في استفتاء ما يقرب من 98% لصالحه. ولا يسمح القانون القطري بإنشاء هيئات سياسية أو نقابات. قانون الشريعة. وفقا لدستور قطر، فإن الشريعة الإسلامية هي المصدر الرئيسي للتشريع القطري، على الرغم من أن النظام القانوني في قطر هو في الواقع مزيج من القانون المدني والقانون الشرعي، ويطبق القانون الشرعي على قانون الأسرة والميراث والعديد من الأعمال الإجرامية، بما في ذلك الزنا والسطو والقتل. وفي بعض الحالات تعامل محاكم الأسرة التي تتخذ من الشريعة الإسلامية شهادة المرأة بأنها تبلغ نصف شهادة الرجل. وتم إدخال قانون الأسرة المقنن في عام 2006، حيث يسمح بتعدد زوجات المسلمين. حقوق الإنسان. وفقا لوزارة الخارجية الأمريكية، فإن العمال المغتربين من الدول في جميع أنحاء آسيا وأجزاء من إفريقيا يهاجرون طوعا إلى قطر كعمال ذوي مهارات منخفضة أو خدم منازل، ولكن بعضهم يواجه في وقت لاحق شروطا تدل على العبودية غير الطوعية، تشمل بعض الانتهاكات الأكثر شيوعا لحقوق العمال كالضرب وحجب الدفع وتحصيل العمال على الاستحقاقات التي يتحملها صاحب العمل، والقيود المفروضة على حرية التنقل مثل مصادرة جوازات السفر ووثائق السفر وتصاريح الخروج، والاحتجاز التعسفي والتهديد بالإجراءات القانونية والاعتداءات الجنسية. دفع العديد من العمال الوافدين الذين يصلون إلى العمل في قطر رسوما باهظة إلى شركات التوظيف في بلدانهم الأصلية. كما منح البلد النساء في الوقت نفسه مع الرجال حق التصويت فيما يتعلق بانتخابات عام 1999 لمجلس البلديات المركزي. كانت هذه الانتخابات، وهي الأولى من نوعها في قطر، قد عقدت عمدا في 8 مارس 1999، والذي يصادف اليوم العالمي للمرأة. العلاقات الخارجية. تسعى دولة قطر بوصفها بلدا صغيرا مع جيرانها أكبر إلى التأثير على النفوذ وحماية دولتها وسياسة حكمها. يقدم تاريخ التحالفات القطرية نظرة ثاقبة على أساس سياستها. في الفترة ما بين عامي 1760 و 1971 سعت قطر إلى الحصول على حماية رسمية من دول قوية كالعثمانيين والبريطانيين وآل خليفة من البحرين والعرب والوهابيين من المملكة العربية السعودية. بالنسبة إلى بعض المحللين، فإن دور قطر في الشؤون الدولية يكمن تحديده كقوة متوسطة، حيث كانت قطر عضوا مبكرا في منظمة الدول المصدرة للنفط الأوبك، وعضوا مؤسسا في مجلس التعاون لدول الخليج العربية، وكذلك قطر عضو في جامعة الدول العربية، حيث لم يقبل البلد الولاية القضائية الإلزامية لمحكمة العدل الدولية. ولدى قطر علاقات ثنائية مع مجموعة متنوعة من القوى الأجنبية، حيث تستضيف قطر قاعدة العديد الجوية، وهي قاعدة أمريكية بريطانية مشتركة تعمل كمركز لجميع العمليات الجوية الأمريكية والبريطانية في الخليج العربي. وسمح للقوات الأمريكية والبريطانية باستخدام قاعدة جوية لإرسال الإمدادات إلى العراق وأفغانستان، طبقا للوثائق المسربة التي نشرت في صحيفة نيويورك تايمز. فإن سجل قطر في جهود مكافحة الإرهاب هو الأسوأ في المنطقة. كما أشارت هذه الوثيقة إلى أن جهاز الأمن في قطر متردد في التصرف ضد الإرهابيين المعروفين بسبب قلقهم من الظهور على أنه يتماشى مع الولايات المتحدة ويثير أعمالا انتقامية. الجيش. القوات المسلحة القطرية هي القوات العسكرية في قطر، حيث تحتفظ البلاد بقوة عسكرية متواضعة قوامها حوالي 11,800 رجل، من بينهم 8,500 للقوات البرية، و1,800 للقوات البحرية، و1,500 للقوات الجوية. وشكلت نفقات الدفاع في قطر حوالي 4.2 من الناتج القومي
الإجمالي في عام 1993 و1.5% من الناتج المحلي الإجمالي في عام 2010، وهو آخر عام متاح في القاعدة البيانات سيبري الإحصائية، حيث وقعت قطر مؤخرا اتفاقيات دفاع مشترك مع الولايات المتحدة والمملكة المتحدة، وكذلك مع فرنسا في وقت سابق من عام 1994. وتلعب قطر دورا نشطا في جهود الدفاع الجماعي لمجلس التعاون الخليجي مع الدول الخمس الأخرى، وهي السعودية والكويت والبحرين والإمارات وسلطنة عمان. السكان: يتذبذب عدد السكان في قطر بشكل كبير حسب الموسم، حيث أن البلد يعتمد بشكل كبير على العمالة الوافدة. في أوائل 2017 بلغ إجمالي عدد سكان قطر 2.6 مليون نسمة، منهم 313 ألف مواطن قطري أي 12%، و2.3 مليون من المغتربين، ويشكل الأجانب غير العرب الغالبية العظمى من سكان قطر. الدين: الإسلام هو دين الدولة في قطر، وهو الوضع الرسمي على الرغم من أنه ليس الدين الوحيد الذي يمارس في البلاد. معظم المواطنين القطريين ينتمون إلى الحركة الإسلامية السلفية الوهابية، والشريعة الإسلامية هي المصدر الرئيسي للتشريعات القطرية وفقا لدستور قطر. اللغات: اللغة العربية هي اللغة الرسمية في قطر مع الاعتماد على اللهجة القطرية، ولغة الإشارة القطرية هي لغة مجتمع الصم، واللغة الإنجليزية تستخدم عادة كلغة ثانية، وقد تزايد استعمالها كلغة مشتركة وخاصة في التجارة، إلى حد أن بعض الخطوات قد تم اتخاذها لمحاولة الحفاظ على اللغة العربية من التعدي على اللغة الإنجليزية. واللغة الإنجليزية مفيدة بشكل خاص للتواصل مع مجتمع المغتربين في قطر. الإعلام: تم تصنيف وسائل الإعلام القطرية على أنها ليست حرة في تقرير حرية الصحافة الصادر عن فريدم هاوس لعام 2014، حيث بدأ البث التلفزيوني في قطر في عام 1970، والجزيرة هي شبكة تلفزيونية رئيسية مقرها الدوحة. أطلقت الجزيرة في بداية عام 1996 كقناة أخبار عربية وقناة تلفزيونية فضائية تحمل نفس الاسم، ولكنها توسعت منذ ذلك الحين لتصبح شبكة عالمية من عدة قنوات تلفزيونية متخصصة تعرف بشكل جماعي باسم شبكة الجزيرة الإعلامية. الرياضة: كرة القدم هي الرياضة الأكثر شعبية في قطر، سواء من حيث اللاعبين أو المتفرجين، وحل منتخب قطر تحت 20 سنة لكرة القدم وصيفا في بطولة العالم للشباب لكرة القدم في سنة 1981 بعد خسارته المباراة النهائية من ألمانيا الغربية ب4-0. وفي يناير 2011 أقيمت بطولة كأس آسيا 2011 في قطر، كانت هذه المرة الثانية التي تستضيف فيها قطر البطولة، أما النسخة الأخرى فكانت كأس آسيا من سنة 1988. الاقتصاد: لا توجد أي ضرائب في قطر، ولكن السلطات أعلنت عن خطط لفرض ضرائب على الوجبات السريعة والمواد الفاخرة، حيث سيتم تنفيذ الضرائب على السلع التي تضر الجسم البشري، على سبيل المثال الوجبات السريعة ومنتجات التبغ والمشروبات الغازية، حيث يعتقد أن طرح هذه الضرائب الأولية يرجع إلى انخفاض أسعار النفط والعجز الذي واجهته البلاد في عام 2016. بالإضافة إلى ذلك شهدت البلاد انخفاضا في وظائف في عام 2016 من شركاتها النفطية والقطاعات الأخرى في الحكومة. وتعتبر قطر أول بلد عربي يستضيف الاجتماع الوزاري لمنظمة التجارة العالمية باستضافتها الاجتماع الوزاري الرابع المنعقد في الفترة ما بين 9 إلى 13 نوفمبر لعام 2001. النقل الجوي: تعتبر شركة الخطوط الجوية القطرية الناقل الوطني في البلاد ومركز عملياتها في مطار الدوحة الدولي، حيث يخدم المطار الدولة بكاملها، حيث يعتبر المطار الوحيد في البلاد حتى الآن، ويخطط لبناء مطار جديد في العاصمة نظرا لازدياد حركة المسافرين في البلاد، وذلك ليكون جاهزا عند استضافة البلاد لكأس العالم
لكرة القدم عام 2022. إذا أعجبك الفيديو لا تبخل علينا بالاشتراك وتفعيل الجرس.